شمر شمر قصيدي شمر. عراق عراق. الشيخ شيخ فلاح. صب للشيخ فلاح. يلا يلا هنا هنا. شخلي. شيخ فلاح شمري. يلا هيا، وين الثنايا؟ وين الشرابة الحين؟ شربت وين الحين الله. الجمال اللي تشيل التقايل؟ وين السيوف اللي تعدل على ميل؟ الله الله. وين رماح اللي نحت كلايل؟ وين شمر؟ وين ابدا؟ وين سنجاري؟ وين اسلمي؟ شمر ثنايا ثناييف. يلا بعد حي. ما عليك زود. F 16 وهاي قال ما الشيخ اللي يشمر من هاي ومن العراق بس اثنين منطقة ويا عراق يا ناس تنهت يا العراق فصاحي هب لولو تربح الماس. يلا حي اهل العراق، يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا هلا البصراوي، يا هلا هلا مياسة نور تنفرج سويل. يا هلا، شنو اسمك؟ لا الشيخ فلاح. الشيخ. وحنا بني هنود عشان هندي، وحنا بني هنود الاصفر جنجال، نقبل على الموت ما في خوف. ما في كوب. لان عشان انا واسطه الشيخ فلاح، وانا زعلان. انت يبا انت ليش يجي مطعم؟ لازم مطعم هو يجي. هذا الشيخ فلاح، ومرة ثانية لا يوقفني، لازم انت يوقفني. صديق عوض. عشان انا قلبي مني. هذا صديق صديقنا. انا حبه والله يكفو يا شيخ شيخ عوض. انا ضيف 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 عند الشيخ فلاح. تفضل يا شيخ فلاح. في قهوة قهوة يا شيخ عوض. ونعم ونعم. ونعم فيك حبيبتي.